عايزين دوشة. انت بتصور؟ لا. لا بتصور. ماي سن ويز بتبقى حاجة؟ ما بتبقاش حاجة. ماشي. ويز دي تبقى فين ويز دي يا بابا؟ فين ويز؟ في الرابعة. father said come with me now. انت بتقول ايه يا مؤمن؟ عايز ايه؟ تبقى ماي ماذر. مالها؟ With him؟ هجاوب انا. ماي ماذر. نو بتبقى اوردرد. زين. اوردرد تو. ordered مين يا بني ادم؟ اوردرد مانش. my mother said to us. مين قص ده؟ احنا زير. ده بره القوسين يا جزمه. زر ايه؟ يبقى ماي ماذر اوردرد اس. يور تبقى زير صح. اس تو. هي طب ويور هتبقى ايه؟ ماما بتقول لنا كلوا اكلكم، يبقى ساعتها هتقول ماما بتقول لنا كله ناكل اكلنا احنا. زر صح. زر حاجه بتاعتنا يعني ايه؟ المصحف شكلك هتضرب عشان انا لا مش هضرب. هتديني كشاف. لا مش هديك كشاف ولا هديك زفت على عينك. ما هتدي يا ابني حاجه بتاعتنا يعني ايه؟ حاجه بتاعتنا يعني ايه؟ زم اور حيوان. باور. باور صح يا حمزة. ماشي. قول تاني. ما تقولش. لا قولها بقى حضرتك تاني بقى احسن لك. ماي ماذر دي اوردر حاجة صاحبتي تو اس. ماي ماذر اوردر دي مين؟ ماي ماذر اوردر دي مين؟ ماي ماذر اوردر دي مين؟ ايه ده؟ ماي ماذر اوردر دي مين؟ استنى. ماي ماذر اوردر مين؟ فهمني مين؟ مين؟ اس. هي قلنا الكلام اللي بره الاقواس. أص الكلام اللي بره الاقواس. انت هتبص لي على وشك، هتبص لي جاتك القرف. ما يا راجل بص لي. الكلام اللي بره الاقواس ما فيش حاجه فيه بتتغير. الكلام اللي بره الخرا ما فيش حاجه فيه بتتنيل. يعني اصلا تنزل زي ما هي. طب ما تقول كده الصبح. ماشي ادينا اتنيلنا قلنا. ماذر اوردر اس. تو ايت. ويور هتبقى ايه؟ اور. بسم الله عليك. اللي حواليك. لانش. اتنيل على نفسك. شفت السهولة؟ انت اللي بتعقدها. شفت السيولة. انت اللي بتعقدها. انا مش عارف اتصير. كل ما اقول هتصير يوم يعدي عليا بتصير. خلص اخر واحدة. فازر سد جم ويز مينا. طب ما تجيبها انا يا بولا عشان خلاص. مالكش دعوة ببولا وزفت. فازر. هي فازر اوردرد. تو. ايوه. انا عارف ان مي بتتحول تبقى ايه؟ استنى هم. اللهم صل على كامل النور. هم ناو. زين. طب وناو بتبقى ايه؟ ناو بتبقى ايه؟ ناو بتبقى زي. على فكرة انت تعبتني ارهاقيا. والله يا مستر انت تعبتني. خلاص بقى عشان ايوه بس بجد مثلا انا تعبت. والله تعبت من كتر الضرب يعني. وده بس واحد. مؤمن عايز ايه؟ بس بقى عشان انا خلاص تعبت يعني. تعبت يعني. والله بس تبعتها لي بعد الدرس. بس بقى عشان خلاص.